السلام عليكم خوت، معكم اسماعيل. اول حاجة كنبغي نشكركم بزاف على الدعم المتواصل ديالكم ليا، وما كرهتكش دير like و commentaire. علاش؟ حيت كيعاونني وكيطلع الفيديو كثر عند بنادم. وما كرهتكش دير follow في انستغرام. علاش؟ ما كاين حتى شي سبب، غير بغيتك دير follow في انستغرام، ما بغيتيش هاني. والله انا مولف فاش كنبغي نعاود شي story كنكتبها وكنحطها. علاش؟ باش ما نبقاش نتمتم وندخل ونخرج في الهضره. ولكن هاد story بغيت نعاودها لكم حط فهمتي بواحد الطريقة عفويه. علاش؟ باش نوصل لكم هذيك التكليخه والتجليجه اللي طحت فيها هذاك النهار. من اغرب المواقف اللي طراو لي في حياتي. انا كنظن راه السماوي. علاش؟ حيت واحد اللحظة ما بقيتش كنحس براسي، وانتم نخليكم تحكموا فاش نعاود لكم القصه. هاد القصة سيادنا طرات لي في عام 2013، الصيف ديالو. سالت القرايه، جا عندي الوالد قال لي: يا ولدي راه خاصك تحرك دابا، العطلة الصيفية راه ما خاصكش تبقى مريح. قلت لي: با مرحبا، كاين فاش؟ قال لي: راه واحد السيد صاحبي معايا في القصاريه. الوالد ديك الساعة كان عنده واحد المحل في واحد القصاريه في درب سلطان اللي قريبه تقريبا للقصاريه ديال الاخماسي. قال لي: راه واحد السيد تماك معايا في القصاريه، الصديق ديالي، قال لي راه غتحرك معاه. قلت لي: فاش كيخدم؟ قال لي: في نفس ال domaine ديالي. الوالد ال domaine ديالو كان هو البيع ديال الفولار بالجمله. قلت له: مرحبا با، ما كاين حتى شي مشكل. صافي، قلت ليه فقت بكري، مشيت معاه. وصلنا، بدا كيعرفني على الدراري، قال لي راه هاد الدري سميتو كدا كدا، الخدامة اللي كانوا معايا. النهار الاول داز عليا تمام. علاش؟ بديك الحشمة والدصيصه حطني في واحد البلاصة وبقيت واقف فيها من 8 حتى 6 ديال العشيه، ما جلست ما والو. والصراحة هذيك الخدمة دازت عليا تمام بزاف. واحد النهار عاوتاني كنعقل، جا عندي ال patron قال لي: اسماعيل ولدي، بغيتك تمشي تسيق لي ال dépôt. قلت ليه: علاش؟ قال لي: راه تفرقع فيه واحد tuyau ديال الماء. قلت له: مرحبا. ومشى معايا واحد السيد مسكين حماقوه به شويه، كيسيق القصريه تما، كيدوروا مع اصحاب المحلات. قلت له: مرحبا. مشينا حلينا ال dépôt، تراك نقول لك راه وحق الله راه قد شي terrain ديال الكره. دخلت ليه وديك ال dépôt خانز بريحه سراق الزيت، واعدى حاجة عندي في هذا الكوكب انا هي الريحة ديال سرق الزيت ولا سرق الزيت. عرفتي راك نسيقو كيخرج لك سرق الزيت ديال امو قدو قد العود. يلا اش غدير مع تحارب معاه؟ صافي، راه بقينا تما من شي 2 حتى 6 ديال العشيه، ما عرفتش كيفاش درت رجعت الغد لي انا بعدا. المهم ما بغيتش نبعد لكم بزاف على القصه. علاش جايبكم هنا اسيدي؟ هذا واحد النهار كأي نهار، صافي فقت الصباح، شديت طاكسي، جيت الخدمه، دوزت الصباح ديالي. وصلت الوقيته ديال الغدا، مع مولف انا اللي كنتسخر للدراري نجيب لهم الغدا، حتى انا اصلا كنت كندير كلشي، مني كنشطاب مني كنتسخر، المهم فهمتي passe-partout. خديت مع الدراري فلوس ديال الغدا، شي باغي نص فيه الحوت، شي باغي ساندويش، شي باغي نص ديال الدجاج، كل واحد اش باغي. خديت فلوس من عندهم، مشيت عند مالين سناكات. ملي مشيت عند مالين سناكات، انا غادي في الطريق، واحد السيد كان مريح في الطوطور على اليمين ديالي، غادي بحال هكا، وعيط لي قال لي: ولدي اجي نقول لك الله يرضي عليك. قلت ليه: مرحبا عمي. قال لي: بغيت نسولك الله يرضي عليك، واش l'agence ديال ميديتال كاين هنا؟ قلت ليه: ما نكذبش عليك، انا ما ساكنش هنا. وحسيت بهذاك الجواب ديال ما ساكنش هنا ماشي هو الجواب الصحيح اللي كان خاصني نعطيه. قال لي: الله يرضي عليك، اسمح لي وغنبرزطك وغنعطلك. قلت ليه: ماشي مشكل، اش كاين؟ قال لي: بغيتك غير تسخر ليا، غطلع عند واحد مول الكيوسك لهيه الفوق. هزيت راسي وكيبان لي نيت واحد الكيوسك هنايا، غتمشي عنده غتقول لي انا من طرف عزيز، عطيني هذيك الامانة اللي موصيك عليها الله يرحم الوالدين. قلت ليه: اه ماشي مشكل. قال لي: وغتمشي عنده غيعطيك واحد الكاميرا دايرة 12000 ريال. قلت لي: صافي ماشي مشكل نجيبها. يلاه باغي يتحرك ويشدو، قال لي: الله يرحم لك الوالدين، ما ترزينيش فيها، ورا العيد قراب وما عنديش، وهي اللي كنكساب وكذا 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 وكذا. وانا نشوف فيها، قلت له: وعم الله يهديك، مشيت سخلك وجيب لك امانه والله يعاوننا عاونا. وجبد واحد 5 دراهم من جيبو وحط لي في ايدي، قال لي: هاك دير لك هذه في جيبك وقضي لي الغرض بعدا. قال لي: راه ما نقدرش نتحرك من هنا حتى الطوموبيل هاهي. نعت لي واحد الكونغو قدام، قال لي: الطوموبيل ما نقدرش نخليها ونعولش على العساس، والدنيا خايبة راه فيها السلعه. قلت لي: ماشي مشكل. ويلاه بغيت نتحرك وهو يعاود يعيط لي عاوتاني، قال لي: ودادي ولا رجاوي؟ قلت لي: ودادي. عاوتاني نعت لي في الطوموبيل، قال لي: عندي واحد تونية ديال الوداد راه ناضي راهم في الطوموبيل، سير قضي لي الغرض وجي غنعطيك واحد باقي جديد. عاوتاني كنسمع ديك التوني و5 دراهم جيبو، فرحان وما قدني فرحان. قلت صافي ماشي مشكل، كنفكر غير في هذيك التوني. يلاه باغي نتحرك ويقول لي عاوتاني: الله يرحم لك الوالدين، كذا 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 كذا. مع هو كيقول هذيك اللعيبة ديال الله يرحم الوالدين، كنشوفو انا جبد واحد اللعيبة من جيبو بحال شي ورقة وهز يدو بحال هكا وحط لي على كتفي. اقسم بالله العلي العظيم، في هذيك اللحظة اللي حط يدو على كتفي، هذيك الهضرة اللي كاملة اللي تقالت من وراها بحال ماشي ما عاقلتش عليها، بحال كنبغي نتفكر كنشوف غير الضباب. وانا متاكد هذيك اللعيبة ديال الورقة اللي جبد من ايدو وحط ليا على كتفي هي السبب في كل شيء. متاكد كانت فيها شي لعيبة بحال شي طلاسيم، حتى هادشي اللي كيخدموا بيا دوك الناس، كيجبدوك شي لعيبة وفهمتي كيدهصوك بالهضره، وضروري خاصها تكون شي لعيبة بحال شي طلاسيم ولا شي حاجة باش كيقنفوك. كنسمع راه كيطلب فيا كدا وكدا، كيقول لي ولدي الله يرضي عليك ما ديهاش ليا وكدا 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 وكدا. ويلاه باغي نتحرك عاوتاني قال لي الله يرضي عليك ولدي ما ديهاش ليا، راه هي اللي كنكساب وعندي وليدات وكدا وكدا. صافي قلت ليه شوف ما عندك مناش تخاف. قال لي هاك النمرة ديالي، وفي حال لا قال لك شي حاجة ما بغاش يعطيها لك، هاي النمرة ديالي عندك، غير عيط ليا وديك الساعة يكون خير. جبت التليفون ديالي انا كنقيد في النمرة، وبحال هذيك اللعيبة هي اللي كان كيفرج لها، كيتسناني غير يشوفني واش عندي شي تليفون ولا لا. صافي جبت التليفون ديالو كنقيد، ها 06 5480 18400. قلت ليه صافي هاي النمرة ديالك عندي. جبد واحد التليفون من جيبو بقى داوي فيه، وحاط في نفس الوقت حاط يدي على كتفي. الو سي خالد، راه غيجي عندك واحد الدري دابا الله يرضي عليك، عطي الامانة. وكيدوي وباقي حاط يدو على كتفي، عطي الامانة الله يرضي عليك، وشوف زيد واحد 10 دراهم من عندك. وانا كنسمع ديك اللعيبة ديال التوني و5 دراهم في جيبي و10 دراهم عاد غيعطيها ليا السي خالد، نقول الله مزيانه. صافي همزه هادي غنتسخر وغندبر على راسي في نفس الوقت. مزارتي كيصرفقوا بالفرحه ديك الساعة، وكيف ما قلت لكم هو ديك الساعة كان باقي حاط يدي على كتفي وكيدوي في نفس الوقت. هي هذيك صافي حتى بغيت نتحرك، قال لي اش خدير؟ قال لي اش سميتك بعدا؟ قلت لي اسماعيل. قلت لي وانت؟ قال لي يا عزيز. قال لي اش خدير؟ راه واخا هكاك والله الا باقي مخلوع. علاش؟ حيت هادي هي اللي كنكساب ديك الكاميرا وهي اللي باغي ندوز بها العواشر. خلي لي تليفونك انت، وها هو تليفوني عندك باش انا نبقى مرتاح، وسير حتى تجي وغتلقى تليفونك موجود. ما نكذبش عليكم في ديك اللحظة والله ما عقلت حتى كيفاش حطيت ليه التليفون في يدو، ما عقلتش، غير جيت حطيتو ليه فحال هكا، شديت التليفون ديالي وانا نتم غادي قاصد داك الكيوسك، غادي طالع في الطلعة. وانا وصلت للكيوسك كنطل فيه بحال هكا، كيبان ليا ما كاين والو، بان لي غير واحد السيد مريح تماك حاط واحد الترس ديال الكوارة وكيبيعو des tares. قلت ليه السلام عليكم خويا، انت هو خالد؟ قال لي لا. وانا نقول لا. قلت ليه ما راه عيط لك السي عزيز دابا، قال لك واحد الكاميرا 12 ريال كذا كذا. قال لي لا ما كنعرف حتى واحد سميتو عزيز. وانا نقول هدا، عرفتي كنحس بحال الضو تحرك لي الذات ديالي كاملة، بحال هذيك الغيبة اللي كنت فيها توكدت منها. صافي وبحال رجعت لي الذاكرة، راه حطيت ليه التليفون ديالي في ايدو. عرفتي ديك الطلعة اللي طلعت وانا نهبط ومدردك، ما عقلتش على الطريق. وصلت البلاصة فين وقفني وكنقلب كنقلب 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 والو، خونا فحال عمرو ما كان. ديك الساعة تفكرت راه خلى لي التليفون ديالو. ملي شديت التليفون ديالو بحال هكا واحد نوكيا حاقد بزاف كاع، راه حتى ديك اللعيبة ديال النوامر اللي فيها النوامر ال carcasse قدامي ما شادش، ما بحال غير مركب وصافي. شديتو بحال هكا وانا مريح في واحد اللعيبة تما، وبقيت كنضحك على راسي. والله الا كيقول لك كثرة الهم كتضحك. شديت التليفون وانا نقرا مو على جوج وانا نضربو مع الارض، وانا نتفكر كان واحد العساس تماك. مشيت سولته قلت لي خويا مول الطوموبيل الله يرحم لك الوالدين ما بانش لك؟ قلت لي راه واحد السيد قصير و moustache وداير نظاظر. قال لي لا، اصلا مول الطوموبيل واحد خونا دراوي وطويل وعنده الكرش. صافي قلت هدا شديت في القلم، مشى لي التليفون اميمتي. والله الا داك التليفون بقى فيا بزاف. علاش؟ كنت كنتخلص 300 درهم للسيمانه وخدمت شهر، عرفتي شهر ديال تماره كحلة غير باش نجمع ونشري داك التليفون. اول تليفون شريته بفلوسي ومشى، ما ضربت به حتى سيمانه يا عبد الله، بحال تقول شاري بالحرام. عرفت التليفون راه مشى وريحت، بقيت كنضحك نقول شوف دات بيا. تفكرت بلي راه باقي حتى السخره ديال الدراري ما جاتهم. مشيت سخرت للدراري، اللي قال لي يجيب لي الدجاج جبت لي الحوت، اللي قال لي يجيب لي الحوت جبت لي غير اللوبيا وكوي، فهمتي؟ ما جبت شي سخره مقاده. وداك النهار والله ما دقت النعمة انا بكثرة الفقصه. علاش؟ كنحس بالشمته مغلغله ليا هنا. ما عرفتش داك خونا واش زعما دار لي شي لعيبة بحال السماوي ولا شي حاجة بحال هكا، حيت اقسم بالله راه ما عاقلش على راسي، حتى ماشي ما عاقلش على راسي، راه كنت انا تماك، راه كنشوف كلشي وعاقل على الاحداث كيفاش طراو، ولكن زعما اللعيبة فاش نقول لك كنت كنتحكم في راسي ولا الوعي ديالي كان حاضر، ما كانش ما كان بحال ما كنتش كنت، ولكن ما كنتش تماك. رجعت بحال هكا القصريه، ريحت كنداوز في ديك العشية غير بزز. عرفتي كنحس بالمراره ديالي غتفرقع وكيدويو معايا الناس وكنضحك غير بزز. عرفتي. كنت غادي نطرطق، كنت غادي نطرطق، كنت بحال خاصني غير نعاود هذيك اللعيبة لشي واحد. وكان خدام معايا واحد الدري ولد في ديك القيصريه، غير هو domaine واحد اخر. مشيت بحال هكا عنده وعاودت ليه ال plan، قلت ليه فلان اللي طرا وقف عليه واحد خونا وقال لي عطيني، ومشيت سخرت ليه وعطيته التليفون وحطيته ليه في ايديه ودا ليه وخرا عليه بالضحك. قال لي واش انت مالك، اش هو الفقصه؟ قلت ليه راه ما عرفت والله ما حسيت كيفاش حطيته ليه في ايدي انا اصلا. واخا هكاك انا حسيت بالراحه. علاش؟ بحال كان خاصني نعاود لشي واحد ديك اللعيبه، ما كانش خاصني نبقى شاده في قلبي. علاش؟ كون بقيت شاده غيطرطق لي شي عرق في راسي ولا تشدني السخفه ولا شي crise cardiaque ولا شي لعيبة بحال هكا. صافي دازت ديك العشية غير بزز. مشيت للدار، دخلت عند الوالده، قلت غادي نعاودها للوالده هي الاخر باش نفش عليها قلبي واللي بغات طراطا تيطرياش عندها. قلت لها الوالده: عم ولدي داو لك تليفون، كيفاش؟ وقف عليه واحد خونا وعليه طرا وعليه طرا وعليه طرا. ايه ربيت فيك الخلا. وتا هي شدات كرشه وبقات كضحك عليا، قالت لي صافي داروا بك. وجا الوالد وقالتها لي، وجا الخوادري تا هو وقالتها لي. انا كنت معول غير نقولها لها غير هي صافي ونرتاح مع راسي، عمرني نبقى نعاود لشي واحد، هاد السر غنديه معايا للقبر. ساعة بقات كتشف عليا وكتضحك كتضحك، هي واحد النص فيا كان مرتاح، واحد النص فهمتي ديك الشمتة باقا لحد الان. كنقول راه نطيح في هاد خونا اللي دير لي تليفون، ما نكذبش عليك راه باش جاي باش داير، ولكن كنقول لك ديما كدار بيه غير مرة واحدة. والصراحة الواحد كيتعلم في الدنيا بجوج حوايج، الغلط والنصيحة، وانا شديت الطريق الصعيبة اللي هي الغلط. والحكمة اللي بغيتكم تعلموا من هاد القصة اللي انا عاودت لكم اليوم هي فين ما يوقف يدوي معاكم شي واحد ما كتعرفوش، ديما ديروا واحد الشبر ديال الاتساع وديروا attention. وهنا غتكون سالات القصة ديالي، وكنتمنى تكون عجباتكم. بغيتكم تخليو في les commentaires شنو هو الراي ديالكم، واش انا غير مكلخ ولا طرات لي ديك اللعيبة ديال الطماع كيقضي عليه الكذاب ولا ما عرفتش واش السماوينيت. وكنبغي نشكركم بزاف على التتبع ديالكم الفيديو الا كملتوه حتى الاخر، وكيف ما قلت لكم خليو like و commentaire. شكرا بزاف، كنبغيكم، تهلاو ليا في راسكم.